قصتنا النهاردة عن البنت دي كورية وهي عندها 11 سنة. طلعت في التلفزيون في برنامج بيساعد العائلات الفقيرة. البنت دي كرموها عشان هي كانت بتهتم بباباها ومامتها اللي كانوا من ذوي الاحتياجات الخاصة. البنت دي دلوقتي كبرت وبقت متهمة بجريمة قتل لشخص قريب جدا منها. وخلونا نبدأ في القضية على طول. قبل ما ابدأ القضية هسألك سؤال بسيط جدا، هل ممكن ان انت تروح في رحلة على البحر ومثلا شخص قريب منك، صديق، حبيب، قريبك، ابنك، اي حد قريب منك يغرق وانت ما تلاحظش ابدا ان هو بيغرق او بيحاول ينادي على حد ينقذه، خصوصا ان انتوا في مكان قريب جدا من بعض؟ هي بتقول ان هي حصل معاها كده. في اوائل سنة 2020 في البنت دي كان اسمها لي، بدأت مدونة اونلاين على النت حاولت تتكلم فيها عن سوء معاملة شركة التأمين ليها، لان هما في حد قريب منها مات وهم مش راضيين يدوها فلوس بوليسة التأمين. البنت زي ما قلت لكم اسمها لي، كان عندها 28 سنة وقت اللي حصل كان سنة 2019. البنت دي قالت ان جوزها واللي كان اسمه يون، جوزها ده كان عنده 39 سنة، مات وقتها وهم في رحلة مع أصحابهم ومات غرقان. وإن هي دلوقتي لما راحت لشركة التأمين شتموها، غلطوا فيها، هددوها ومرضوش يدوها الفلوس، وقالوا لها إن هم شاكين إن دي عملية احتيال وإن هو مغرقش كده ببساطة. طبعا بوليس التأمين دي كانت ب$800,000، ومعلش أنا هتكلم بالدولار مش هتكلم بالعملة بتاعتهم، هي كانت $800,000. الشركة دي رفضت ان هي تديها الفلوس. بعدها هي بقى فضلت تنزل البوستس على المدونة بتاعتها دي، فضلت تقول زي ما قلت لكم كلام مش كويس عن الشركة، فضلت تقول ان الشركة بتحاول تبين ان دي جريمة قتل مع ان هي حادثة غرق واضحة جدا. عايزة اقول لكم ان لي طلعت في اكبر برنامج موجود في كوريا بتطالب ان الناس تساعدها ان هي تقدر تاخد فلوس التأمين اللي كانت على حياة جوزها. يعني عملت جالها ناس كتير وقفت جنبيها، بقى عندها زي قاعدة جماهيرية كده واقفين جنب لي. وخلونا نعرف اصلا بقى مين لي ويون. الشركة طبعا هنا خايفة على الفلوس، فبدأت تدور في حياتهم الشخصية واكتشفوا ان دول اغرب زوجين في العالم ممكن حد يتعامل معاهم. يعني بجد اللي انا هقوله لكم دلوقتي ده حاجة ما تتوصفش، مفيش حد كده، مفيش 2 متجوزين كده. دلوقتي اللي انا هحكيه ده عن زوجين، فتخيلوا معايا الموقف. الاتنين دول اتجوزوا في شهر 3 سنة 2017. ما كانش عندهم زواج. انا معرفش بصراحة الكوريين ايه الحاجة التقليدية اللي هم بيتجوزوا بيها، بس هم ما راحوش يتجوزوا زي الناس الطبيعيين. يعني ده اللي انا قدرت افهمه، هم بس راحوا لبسوا فستان ولبسوا بدلة وتصوروا وراحوا وثقوا الورقة بتاعتهم. يعني تقريبا زي ما يكون مثلا زواج عرفي عندنا والزواج اتوثق، انما لا كان فيه فرح ولا معازيم ولا الدنيا دي كلها. تمام. الاتنين كان في فرق ما بينهم 11 سنة، ماشي. ويون بعد ما اتجوزوا على طول كان عنده مدخرات، دفع منها مبلغ كبير جدا عشان يشتري بيت عشان يعيش فيه هو وليه مع بعض. خلوا بالكم، عشان يعيشوا فيه مع بعض. الاتنين هنا بقى اول ما اتجوزوا عملوا حاجة غريبة جدا، الاتنين راحوا على طول عملوا بوليس التأمين على الحياة. وهنا يون عمل بوليس التأمين على حياته $800,000 في حالة الوفاة. لو مات هي هتاخد $800,000، ماشي. المشكلة بس ان الرقم ده عالي جدا، فانت عشان تعمل وثيقة بمبلغ زي ده يبقى انت مضطر شهريا تدفع قسط $7,000، وده رقم كبير جدا. عايزة بقى اقول لكم ان لي قالت ان هي ويون اتوعدوا ل4 سنين قبل ما يتجوزوا، فقالت ان هما كانوا قريبين جدا من بعض، مرتبطين، بيحبوا بعض جدا. والغريب هنا برغم اللي هي بتقوله ده كله ان هما ما كانوش عايشين مع بعض. يعني هو دفع المبلغ ده كله عشان يجيب شقة عشان تبقى شقة الزوجية، وبعد كده هي ما رضيتش تخليه يعيش معاها، فراح أجر قابو. القابو ده كان رخيص جدا وكان قابو في فيلا وعاش فيه.
فكده هما الاتنين متجوزين، اشترى لها الشقة عايشة لوحديها وهو عايش في القبو لوحده. كمان عايزة اقول لكم ان هنا يون هو اللي كان بيصرف على كل حاجة تقريبا. يون كان شغال في شركة كبيرة، كان بيقبض 60,000 دولار سنويا، بس انت لو قسمت الرقم على 12 هيطلع لك رقم مش كبير، بس هو كان مبلغ كبير بالنسبة للمبالغ اللي في كوريا. ليه بقى بقولك المبلغ مش كبير؟ لانه مضطر يدفع منه 7,000 دولار شهريا لوثيقة التأمين، فهو كده طبعا يعني زنق نفسه جدا. مش دي كمان المشكلة ان هو كان بيصرف على كل حاجة تقريبا، هي ما بتعملش اي حاجة خالص. ثانيا اول ما عرفها بعدته عن اهله كلهم. يون هنا قطع علاقته باهله تماما، بابا ومامته كانوا عايشين ويون قطع علاقته بيهم تماما. هنا بقى كل الناس اللي حواليهم كانت بتقول ان هم مش شايفه ان هم متجوزين اساسا، يعني هم اولا مش عايشين في بيت واحد، ثانيا كانوا شايفين ان علاقتهم بارده جدا، وكانوا شايفين انها حاجه غريبه جدا ان هم اصلا ما كانوش بيشوفوا بعض اساسا. يعني عايشين في بيتين مختلفين، اوكي اتفقنا، بس هي ما كانوش بيشوفوا بعض، ما كانوش بيتقابلوا. سنة بالظبط من جواز يون ولي، يون أعلن إفلاسه تماما. أصدقائه قالوا إن هو كان عنده مدخرات بيجمعهم من وهو عنده 20 سنة، من ساعة ما بدأ يشتغل ب300 أو 400 ألف دولار تقريبا، كان بيشتغل عليهم وبيجمعهم بقاله فترة طويلة جدا. فجأة أعلن إفلاسه. في صاحب من أصحابه مرة اتصدم لما يون راح يستلف منه 500 دولار، لأن يون أصلا شخص بيشتغل بيقبض مبلغ، يعني بيقبض مبلغ كويس يعني، وعمره في حياته ما طلب حاجة من حد، بالعكس ده هو اللي كان بيسلف الناس. فصاحبه اداله الفلوس بس اتصدم من الموقف. حتى كل صورهم مع بعض ما تحسش ان دي صورة كابل، لا دول صورة اتنين ممكن تقول عليهم ان هم اصحاب، انما مش شكل اتنين متجوزين نهائي، يعني بجد حاجة تجنن. فيعني هم فضلوا على الوضع ده فترة طويلة. المرات الوحيدة اللي ليه كانت بترضى ان هي ترد على يون في التليفون، لان ما كانتش بترد على رسايله نهائي، كان كل ما يجي يكلمها عشان يشوفها ما كانتش بيتكلموا اصلا. يعني حتى لما اتصل قال لها كل سنة وانت طيبة، كان عيد ميلادها، كانت بيتكلموا بمنتهى البرود وعايزة تقفل المكالمة. يعني هي كله كمان ما بيكلمها فيها حجج ان هي مش ناوية تقابله، مش عايزة تشوفه، ما يقول لها جيلك البيت، ما لا، بيبعت رسائل كتير جدا ورا بعض، الرسائل دي ما بيتردش عليها. بس عايزة اقول لكم ان ليه المرات الوحيدة اللي كانت هي اصلا اللي بتتصل بيون وبتبقى عايزاه يجي، هي المرات اللي بيكونوا طالعين فيها رحلات مع بعض لوادي، لمكان، عموما مكان يكون فيه بحر. معايا بقى وخلونا نفهم قصة الغرق من الأول. لي ويون قرروا في شهر 6 سنة 2019 إن هم هيطلعوا رحلة مع أصحابهم للوادي، وده مكان مشهور جدا، معظم يعني الكوريين بيروحوا هناك، بيروحوا يقضوا أجازاتهم هناك. المكان فيه أنشطة كتير، سباحة، غطس، حاجات كتير جدا. المهم لي ويون كان معاهم، ركزوا معايا، 5 تانيين، ولا 2 قابل، يعني ولد وبنت وولد وبنت، دول مرتبطين مع بعض، وفي راجل تاني جاي معاهم. الراجل ده كان اسمه جو، ويعني كل اللي طلعوا الرحلة دي كانوا في العشرينات، يعني كان في فرق ما بينهم وما بين يون حوالي 11 سنة. وركزوا معايا في النقطة دي كويس، هقول لكم مهمة ليه بعدين. وصلوا للمكان يوم الأحد الساعة 3 العصر، بدأوا ياكلوا، وبعد ما بدأوا ياكلوا بدأوا ان هم يلعبوا في المية، في ناس نزلت تسبح وفي ناس قعدت عادي حاطة رجليها في المية وبتلعب، مفيش مشكلة. الدنيا هنا بدأت تليل، ماشي، خليكم معايا بقى. كل الرجالة هنا قرروا ان هم يروحوا يغوصوا، تمام، يعني ينطوا من فوق الصخور ويغطسوا في المية، ما عدا واحد بس من الرجاله دول، ما حدش يعرف مين، الا في شخص اسمه سي، وهنقوله طول القصه باسم سي، وجو، هما اللي قرروا ان هما يروحوا، تمام. ففضل هنا اللي قاعد مين؟ الراجل ده ويون. فليه قالت ليون انت ليه قاعد؟ كل الرجاله راحت تغطس، روح اغطس معاهم. رد عليها وقال لها ان هي عارفه كويس جدا ان هو بيخاف من الميه وان هو مش هيقدر يروح. راحت هي بصت الناحية التانية وقامت، وأول ما قامت راحت لبست الجاكيت بتاعها، ولما لبست الجاكيت اللي هو بتاع النجاة لبسته، وقالت إن هي هتروح تغطس، تمام. فطبعا هو هنا حس إن هي يعني بتقل منه، اللي هو أنا هقدر أعمل اللي أنت ما تقدرش تعمله. راح قال لها لا اقعدي مكانك، أنا رايح.
هناك يون راح، ويون لما راح هناك نط هو كمان. بعدها هم فضلوا ينطوا كلهم، وبعدين لي قالت ان هي بصت الناحيه التانية لفتره بسيطه جدا. هي شافت ان في ناس بتطلع من الميه ففرحت ان خلاص. بعد كده بصت الناحيه التانية شويه، ولما بصت الناحيه التانية اخدت بالها من حاجه مهمه جدا، وهي ان يون ما طلعش من الميه لحد دلوقتي. بالنسبه لكلام لي قالت ان ما كانش فيه اي صوت، لا حد بيحاول ينادي ان هو عايز يخرج، ولا حد تعبان، ولا مثلا بيحاول يتنفس، ولا مثلا في حاجه في الميه تبين ان في حد في المكان ده بيغرق. ما كانش فيه اي حاجه نهائي، فهم ما كانوش عارفين يعملوا ايه. قالت ان الدنيا كانت ليل جدا، وهو نزل في الميه ما طلعش تاني، وما كانش فيه اي صوت نهائي. كمان قالت ان الميه ساقعه جدا، وناس كتير من اللي واقفين كانوا خايفين ينزلوا الميه. طب ما بالنسبه للرجاله اللي كانت لسه غطسانه في الميه من شويه، دول نظامهم ايه يعني؟ انا مش عارفه الصراحه. اتصلوا بالمساعده بعد 15 دقيقه، يعني هم قعدوا 15 دقيقه ما بيعملوش حاجه، بيتفرجوا على الميه، والمساعده وصلت بعد 43 دقيقه، اللي هو خلاص غرق وشبع غرق. جايين يعملوا ايه؟ طبعا يعني زي ما بقول لكم الوقت كان اتاخر جدا، ويون طبعا كان مع الاسف مات من الغرق. جينا بقى للتحليل الجنائي. التحليل الجنائي قال ان هو مات غرقان، واتسجلت وفاته على ان هي حادثة غرق. بعد كده بقى دي كل القصة اللي بتحكيها لكل الناس، بتكتبها في المدونة بتاعتها، بتحكيها في كل حتة، عشان كل همها ان هي عايزة تاخد 800,000 بتوع بوليسة التأمين. طبعا بعدها زي ما قلت لكم الشركة دورت في حياتها الشخصية وعرفت كل الكلام اللي انا قلته لكم. بعدها اكتشفوا كمان رسائل غريبة من موبايل يون. اكتشفوا ان يون باعت لي بيقول لها لو عرفتي تقدري تجيبي اي فلوس تشتري لي نظارات وتشتري لي جزمة، لان انا جزمتي اتقطعت والموضوع بقى محرج جدا بالنسبة لي في الشغل. كمان بعت لها مسج تانية قال لها ارجوكي ابعتيلي $10، انا ما معيش فلوس، نفسي اشتري بس مية ووجبة واحدة كلها، انا جعان جدا. بعدها بعت لها رسالة بيتحايل عليها عشان تدفع له فلوس فاتورة الكهرباء، لان فاتورة الكهرباء اتقطعت وهو كده قاعد في الضلمة. بعدها رسالة تانية بعتها لزميل ليه في عمله، يعني وصل كمان انه يستلف للناس اللي معاه في الشغل، ودي حاجة طبعا محرجة جدا. طلب منه $3 بس سلف عشان يقدر يشتري اكل، وقال له ان هو برضو مش عايز غير وجبة وكوباية مية، ده كل اللي هو عايزه. وعايزه اقول لكم كمان ان هم لقوا في بيت يون ورق بيثبت ان هو كان بيحاول يبيع اعضائه عشان يقدر يدفع الديون اللي عليه وعشان يدي فلوس اكتر لليه. ده هنا يعني يون بدأ حرفيا ان هو خلاص مش قادر يعيش، بدأ يبقى عليه ديون كتير جدا، بدأ ياخد قروض من بنوك، دخل في كمية دين مش طبيعية. ليه كل ده لشخص اصلا كان شغال، كان قادر يدخر كل الفلوس دي، كمان عنده مرتب كويس جدا. ليه يحط نفسه في الموقف ده؟ ليه اصلا مع يعني الفكرة ان هو بقى بيدي مرتبه كله ليه، تمام، وبيديها المرتب وهو بيشحت منها بعد كده عشان يقدر ياكل. طب بتديها مرتبك كله ليه؟ ما هو بصراحة في حاجات كتير جدا في القضية دي تضايق. مهما كنت بحب حد ليه اديله فلوسي واخليه هو اللي يتحكم فيا؟ يعني بجد حاجة صعبة جدا. عدى 3 سنين تقريبا على جواز الاتنين، وهنا برضو ليه بتدي حجج عشان ما تشوفوش، وكمان بطلت ترد على المكالمات بقى نهائي خالص، مفيش رد نهائي. كمان في بقى ناس من اللي طلعوا منهم معاهم الرحلة ما كانوش يعرفوا اصلا ان هي متجوزة. يعني هي لما جت تقدم يون لاصحابها اللي طلعت معاهم الرحلة قالت لهم ان ده صديقها المقرب، انما ما قالتش ان ده جوزها. والغريبة ان هو لا صلح كلامها ولا اتضايق من الموقف وكمل معاهم الرحلة عادي. يعني كان واضح للكل ان يون بيحبها جدا، مهما قالت مهما عملت كان برضو لسه بيحبها، وكان فرحان اصلا ان هو هيقضي وقت معاها. يعني هو ده كان كل همه، ان هو يشوفها يقعد معاها شوية تقول عليه بقى اللي هي عايزة تقوله. يعني هو كان واضح جدا ان هو كان راجل طيب جدا. بس الغريب ان ما يعني بالرغم من كل اللي بيحصل ده هو صبره عمره ما نفذ. يعني في حدود للصبر، هو ما كانش عنده اي حدود للصبر. عموما هو
عيلته قالت حاجة مهمة جدا للشرطة، قالت لهم ان مستحيل ابنهم يون يكون مات غرقان، لان يون اصلا ما بيقدرش يعوم، وراحت بلغوا يعني اهله بلغوا الشرطة عن ليه. في بنت كانت متواجدة في الرحلة دي، البنت دي مرتبطة بشخص من الشخصين. المشكلة بس في كوريا، معلش سامحوني، في كوريا احنا دلوقتي كل اللي هنقدر نقول اساميهم سي وجو وطبعا لي ويون. بقية الأشخاص أسمائهم إحنا لا ينفع نقولها ولا حتى صورهم هتكون موجودة مع الأسف، لأن في كوريا عندهم الموضوع ده يعني متشددين فيه جدا، حتى في ناس أصلا بتبقى مطلوبة ومش بينزلوا صورهم، فيعني دي حاجة غريبة بس هم متشددين جدا فيها. فعموما في بنت كانت مرتبطة بواحد من اللي كان موجود في الرحلة، بعيد خالص عن سي وبعيد عن جو. البنت دي طلعت شهدت وقالت ان هما في الرحلة كانوا عمالين تقريبا بيستهزئوا بيون، بدأوا يلعبوا لعبة فيها تحديات، وكانوا بيطلبوا من يون تحديات غريبة جدا طول الليل وهما بيتحدوا فيه. وفي راجلين بس هما اللي قرروا يروحوا يغوصوا، وطبعا زي ما قلت لكم يون استفزته عشان ان هو يعني انت مش راجل فروح غوص معاهم. هي البنت برضو شهدت ان هي حضرت الكلام ده. بس في حاجة مهمة جدا في قضيتنا، كل الشهود شهدوا ان هو نط في المية بإرادته، وانا مصدقة انه نط في المية بإرادته، لان هي من الاخر حسسته انه مش راجل، ضغطت على رجولته، حسسته من الاخر هو كان عايز يعمل اي حاجة عشان هي تحبه، من الواضح كان عايزة تحبه بأي طريقة، في أي حاجة كان شايف حد من الناس بيعملها ومثلا هي تعجبها، فكان بيصمم ان هو يعني كان بيحاول يرضيها. فحتة ان هو نط في المية لوحده دي حاجة انا مش شاكة فيها، بس هي اللي استفزته، وهي اللي يعني حاولت بكل الطرق تستفزه عشان هو يروح ينط في المية. الكل طبعا شهد بالموضوع ده. بعدها البنت دي شهدت بحاجة مهمة جدا، قالت ان هو فضل طلع على وش المية، ان في الوقت ده جو وسي كانوا موجودين في المية، وان هو وقتها يون طلع على وش المية وحاول ان هو حد يساعده، حاول فضل يصرخ وحاول ان حد يقرب منه ويساعده ويطلعه، محدش عمل له حاجة، جو بس هو اللي قرب منه وفي الاخر قال انه مش قادر يطلعه. هي ما قالتش ان جو كان بيغطسه جوه الميه، هو اللي كان باين انه بيحاول يساعده، بس هو كان بيعمل ايه فعلا احنا ما نعرفش. كلامها ده طبعا بيلغي شهادة ليه لما قالت ان هو ما ظهرش ومحدش شافه خالص. البنت كمان قالت ان هما بعد كده جو جاب حبل، وراحت ليه قالت له لا الحبل ده قصير، وراحت ورا الصخور وحاولت تجيب حبل اطول من كده بكتير، وقعدت وقت طويل جدا، وبعديها رجعت وحاولت ان هي تقرب له الحبل، وفي الوقت ده اساسا هو كان بطل يتنفس تقريبا. من الاخر هم بيحاولوا يبينوا للكل ان هم بيحاولوا يساعدوه، بس هم ما كانوش بيحاولوا يساعدوه فعليا. في اللحظة دي هي قالت له اطلع وتعالى دور معايا على حبل تالت، فهو طلع، وبعد ما طلع من المية رجع، وبعد ما رجع البنت شهدت ان هو كان بينزل عمل نفسه بيدور، بس كان بيدور في مكان بعيد جدا عن المكان اللي اصلا يون يعني اليون كان بيصرخ منه واليون ظهر فيه، كان بيدور في حتة تانية نهائي. بعدها جو فضل يصرخ ويقول ان هو مش لاقيه، انا مش شايفه، انت فين، انت مش بترد ليه، انت. وطبعا يعني مع الاسف خلاص هو كان اتوفى. بالنسبة لكل الشهود دي كانت مجرد حادثة، لان الكل زي ما قلت لكم شايف ان محدش هو اللي دفعه من فوق او حد هو اللي زاحه. دلوقتي بقى عايزين نعرف مين هو جو وليه اصلا بيساعد ليه في كل ده. جو كان عنده 27 سنة، والمفروض ان هو كان مجرد صديق للي، ده اللي يعرفه يون، بس كل اصحابها وكل الناس اللي كانوا معاه في الرحلة كانوا عارفين ان جو مرتبط بلي، وعشان كده الكل اتصدم واتفاجئ لما عرفوا بعد كده ان يون جوزها. طبعا الوضع كان غريب جدا، يعني ليه تجيبي جوزك وحبيبك معاكي في نفس الرحلة؟ يعني بجد حاجة قمة البجاحة، يعني هي مش فارق معاها بقى، يعني يون عرف ما عرفش هو مش فارق معاها، لان هو كان بيعدلها كل حاجة فاكيد هيعدلها دي كمان. انا مش عارفة ايه تفكيرها الصراحة في الوضع ده. في الوضع اللي انا بقول لكم عليه ده، اللي كان اصلا معرف جو وليه على بعض هو سي، الشخص الثالث اللي كان بيساعدهم،
هو اساسا اللي كان معرفهم على بعض، والاتنين كانوا عارفين بعض من سنة 2015، يعني تقريبا قبل الوضع اللي احنا فيه ده ب4 سنين وشوية كان كل ده بتخونه، وعشان كده تقريبا ما كانتش بتخليه يجي البيت، لان واضح ان اكيد جو هو اللي كان موجود في البيت. عموما كل الناس دي اللي كانوا في الرحلة دول كلهم كانوا على صلة ببعض بطريقة ما. الوحيد اللي كان غريب في الرحلة دي هو يون. كمان بعد خلاص ما يون اتدفن وعملوا له جنازة، دلوقتي حصلت حاجة غريبة. كان في كاميرات مراقبة لليوم اللي هم راحوا فيه الرحلة من قدام بيتهم. العربية عربية يون، خلينا متفقين مع بعض، بس اللي راح خد العربية هو جو، ويون ركب ورا. يعني هو جو راح جاب ليه من بيتها، بعد كده راحوا عدوا على القبو بتاع يون وركبوا يون ورا، وجو ومراته قاعدين مع بعض قدام عادي جدا، وقاعدين يتكلموا مع بعض عادي، وهي اصلا عربية يون. يعني بجد في حاجات غريبة جدا بتحصل في القضية اللي انا بحكيها دي، انا بصراحة مش فاهماها. المهم مفيش مخلوق يعرف لحد دلوقتي اذا كان يون كان يعرف بعلاقتها مع جو ولا لأ. بس يا جماعة ازاي ما يعرفش؟ يعني اذا كان واضح للكل جدا واحدة خدته وقدمته لكل اصحابها على ان ده صديقها المقرب مش زوجها، يعني واضح ان هي خايفة تقول انه زوجها احسن حد تاني يزعل. كمان ما شاء الله كان بيقبض ويديها الفلوس بتاعة المرتب بتاعته تصرفها على نفسها وعلى حبيبها. اولا عايزه اقول لكم ان ليه كمان تجاهلت عيلتها تماما، اللي هي المفروض كانت مهتميه بيهم من ساعه ما بدات بقى في الطريق اللي هي مشيت فيه. هي دلوقتي كانت بتاخد الفلوس دي تصرفها على نفسها وتصرفها على جو، تمام، وجوزها بيشهد يعني. بس طبعا في الوقت ده يعني يون كان مغرم بيها جدا، فكان بيبعد الشكوك دي عن دماغه. كمان مش بس كده، اتضح ان دي مش اول رحلة ياخدوه فيها، يعني مش اول مرة يحاولوا ان هما يموتوه فيها، لا كان في رحلة قبل كده. طبعا جو كان عنده صديقة قبل ما يرتبط بليه، فصديقته دي لما سمعت اللي حصل راحت للشرطة وراحت قالت لهم ان اللي هم عملوه ده كانت جريمة قتل، لان هم خططوا قبل كده القتل يون. وقتها هي ما كانش تعرف اصلا ان جون بيخونها مع ليه. فالبوليس هنا خدها وقعد يتكلم معاها، لان دي بالنسبة لهم محاولة تانية لقتل يون، فكانوا لازم يفهموا فيه ايه. وقتها البنت دي راحت قالت لهم ايه بقى، ان وقتها برضو راحوا الرحلة، والرحلة دي كانت رحلة صيد، وبدأوا يشربوا. وبعدها كل ما يون كان بيحاول يمسك ايد او يقرب من ليه كانت بتتعصب جدا، بتزعق كتير جدا، وبتفضل تقول له ابعد عني، اللي هو يعني مش علاقة اتنين متجوزين. واضح جدا ان هي ما كانتش عايزة تضايق الاستاذ جو. المهم بعد فترة هي طلبت من جو ان هي خلاص عايزة يطلع برا هو ويون، عشان هي عايزة تقعد تتكلم مع البنت اللي هي الصديقة السابقة بتاعت جو لوحديهم. فطلعتهم برا، الدنيا كانت برا تلج جدا، طلعتهم برا وقفلت الباب. وعايزه اقول لكم المكان ده هو ما كانش فيه اوضه واحده، فهم مضطرين ان هم يطلعوا برا للشارع، وقفلت الباب. والبنت قالت ان هي ما اتكلمتش معايا نهائي، يعني ما فيش حاجه مهمه ان هي اصلا تقولها لي. بعديها هم زيقوا، فيون رجع تاني خبط على الباب عايز يدخل. راحت قالت له لا انا لسه بتكلم، انا قلت اني هتكلم في حاجه مهمه. انا وفضلوا يتخانقوا، وهو ماسك الباب من جوه وهي ماسكه الباب من بره، ويعني عملوا مشكله كبيره جدا على حاجه تافهه جدا. المهم ان هي فتحت الباب ودخلته. بعد ما دخلته طلعت بره، فضلت تتخانق معاه، فضلت تطرده من المكان، فضلت تعمل يعني حاجات غريبه جدا ملهاش اي هدف. بعدها من 20 ل 30 دقيقة كده سمعوا صوت حد بيغرق في المية بره، وبعدها ليه دخلت جوه وطلبت منهم كلهم ما يخرجوش، خصوصا من البنت. ماشي، طبعا هم سامعين صوت، وليه تقول لهم لا مفيش صوت، مفيش حاجة بتحصل. الكل هنا بدأ يقول لها لا احنا سمعنا صوت. فجو طلع الأول، وهي فضلت تحاول تمنع البنت دي ان البنت دي تخرج، فالبنت دي زقتها وخرجت. ولما خرجت كان واضح جدا ان جو بيحاول
يغرقه مش بيحاول ينقذه. فالمهم ان في الاخر هو قدر يسبح وقدر يخرج وطلع بره. واول ما طلع بدأ يقول كلام غريب جدا، لما يعني بدأ يقول للبنت ان هي ان ليه بتحاول تغرقه. بدأ يقول ليه ان ليه حاول كذا مرة حاولت تقتله، يعني ان هو خلاص زهق من محاولاتها لقتله وزهق من اللي هي بتعمله وان هو تعب. وواضح جدا ان هو كان هنا خلاص تقريبا جاب اخره، بس برضه ما خدش اي رياكشن. يعني مش معنى ان جاب اخره ان هو سابها، يعني لا وما سابهاش، بس واضح جدا ان هما كانوا مخططين لحاجه هي وجو. بس طبعا لما صديقته السابقه طلعت وخلاص شافت كل حاجه وكانت هتشهد عليهم، لغوا الخطه بتاعتهم وطلعوه من الميه. طبعا ليه بدأت تنكر كل الاتهامات اللي ليون قالها عليها. بدأت تنكرها كلها، بدأت تقول ان انا ما بحاولش اعمل كده، انا ما بعملش حاجه. وهو يقول لها لا انت اوقات كتير تانية حاولتي ان انت تقتليني. من الاخر الرحله كانت صعبه جدا ويعني وحشه جدا على الكل ورجعوا منها. الشرطه عرفت الكلام ده، فهموا على طول ان في اكتر من حادثه، وانه واضح جدا ان ليه حاولت اكتر من مره ان هي تقتل زوجها يون. زوجها يون كان عنده مبلغ $50,000 في البنك بتاعه قبل ما يدخل في الديون دي، وهي راحت سحبتهم كلهم كاش من وراه، واكتشفوا ان ده السبب اللي دخله في الديون بسرعة كده. دلوقتي الشرطة هنا بدأت ان هي تدور بقى في التاريخ اصلا ليه من البداية. اول حاجة في شهر 2 سنة 2019 في رسالة بعتتها لجو، قالت له ان هي حطت دم سمك. انا مش عارفه، يعني مش فاهمه الحته دي بصراحه، لو حد يقدر يفهمها يقول لي. هو سمك فاسد تقريبا، والدم بتاعه تقريبا يعني بيعمل تسمم. فهي بتقول له ان هي حطته له في الاكل وان هي ما تعرفش هو ما ماتش ليه. الرساله دي كانت ليه بعتاها لجون. كمان في حادثه الصيد ليه دفعت يون للميه، يعني هي اللي دفعته في حادثة الصيد اللي هي لما كان معاهم البنت التانية، هي اللي زقته أصلا جوه المية. وهو فضل يقول كتير جدا إن هي اللي زقته إن هو يدخل، والبنت شهدت بكده. أنا بصراحة برضو مش عارفة البنت شهدت إزاي مع إن البنت كانت جوه، بس يمكن شافتهم، لأن يعني هي الوقت ده ما كانتش بتمنحها، هي بره كانت بتزقه في المية. وهو كمان لما خرج من المية قعد يتهمها إن هي اللي حاولت تقتله وإن هي اللي زقته، فكان في أكتر من شاهد بيأكد الكلام ده. الخطة طبعا دي فشلت. بعديها يومين بس من وفاة يون، هي وجو راحوا باللبس اللي كانوا لابسينه في جنازة يون، وراحوا دخلوا للقبو بتاعه اللي هو عايش فيه، وطلعوا واخدين جاكيت وشنطة معاهم واحنا مش فاهمين هم خدوا ايه. وتاني يوم جو جه هو وبنت غريبة لنفس القبو، وهناك راح اخد الكمبيوتر بتاع يون، ومحدش يعرف لحد دلوقتي الكمبيوتر ده كان موجود فيه ايه، وهو ليه اصلا فكر ياخده، وليه كمان جازف ان هو يروح، ومين البنت التانية اللي راحت معاه. كل دي حاجات للأسف محدش يعرفها. فالشرطة لما شافت كده راحوا هم كمان يفتشوا القبو بتاع مستر يون. وهنا الشرطة اتصدمت صدمة مش حلوة بجد. يعني لقوا كمية عقود كتيرة جدا لبيوت المفروض ان هو البيوت دي دافع اقساط ليها، وطبعا كل دي ديون عمالة تتراكم عليه. لقوا كمان قروض كتير من البنوك، وكل البنوك بتطالبه بالفلوس دي وهو مش قادر يدفعها. وكان مقدم كمان على قرض جديد سنة 2018، وطبيعي انا واثقة انه ما كانش هيتقبل يعني بكمية القروض دي وهو ما بيدفعش اساسا. بعد كده اتضح ان هو في اخر 3 سنين بعد ما كان بيدي زي ما قلت لكم بيديها كل الفلوس، كان مديها اكتر من $30,000. كمان بوليسة التأمين دي كان في حاجة مهمة وأكبر دليل تقريبا أو أكبر حاجة تدي شك في قضيتنا، إن بوليسة التأمين دي زي ما قلت لكم المفروض يدفع لها $7,000 في الشهر، فهو كان بيأخر في الأقساط، في أقساط ما بيدفعهاش. فالشركة كانت بعتله إنذار إنه لو ما دفعش القسط ده خلاص بوليسة التأمين بتاعته هتقف، وهو أصلا ما كانش لاقي ياكل. كمان البوليصة كانت هتقف يوم 1/7، يعني قبل موته بيوم واحد. يعني هو لو ما كانش اتقتل قبل يوم 1/7 بيوم كان زمان دلوقتي ما فيش وثيقة أصلا.
يعني من الآخر بالنسبة لي وجون، مستر يون كان لازم يموت اليوم ده مهما حصل، لدرجة ان هما ما اهتموش بكمية الشهود اللي موجودة. وبعد 3 سنين من اللي حصل اخيرا في فيديو ظهر. الفيديو ده غير كل حاجة اتغيرت. اولا الفيديو ده كان نادر جدا، اتسرب، محدش يعرف مين اللي سربه، بيحكي قصة مختلفة تماما عن اللي انا بحكيه لكم دلوقتي. مستر يون مش واضح في الفيديو ان هو كان خايف جدا، واضح ان جو وصاحبه اللي كان اسمه سي كانوا بيحاولوا يغرقوه بأي طريقة، وجون في الوقت ده كان عمال يغرقوا اكتر واكتر، ويون كان مرعوب جدا، مرعوب وعمال يقول لهم سيبوني انا مش بهزر، وحاطط ايده على ودانه مش قادر يستحمل صوتهم، وهم عمالين ينزلوه في المية اكتر واكتر. يون وقتها بدأ يقول لجو كفاية سيبني انا مش قادر، دي لعبة سخيفة، سيبوني، لأ سيبوني، وقفوا اللي انتوا بتعملوه، وهم ما بيوقفوش. طبعا صوت لي كان واضح وهي بتقوله اربطوا بالحبل من الجنبين، يعني عايزاهم يربطوه بالحبل عشان ما يقدرش ان هو يتحرك اصلا. اي حد من بره هيشوف الفيديو هيقول ان دول اصحاب بيلعبوا مع بعض وبيهزروا مع بعض، بس ما كانش اي حد يعني الصورة لما بتقرب عليه ويشوفوا كمية الرعب اللي هو كان فيها، واضح جدا خالص ان هي لا كانت لعبة ولا اي حاجة، وان هو كان مرعوب جدا. انا قلت لكم قبل كده ان هم كلهم يا جماعه في العشرينات، وهو راجل عنده 39 سنه، يعني داخل على 40 سنه، فصعب جدا بالنسبه له جسديا ان هو يقدر يقاوم شابين لسه في العشرينات. طبعا يعني في فرق، فهو طبعا ما كانش قادر يقاومهم. عايزه اقول لكم كمان ان هو يعني طبعا دي حاجه كانت صعبه جدا عليه، ولا كان عارف يتنفس، مش عارف يقاوم، وطلع من جوه اتحرج احراج كبير جدا قدام مراته اللي هو بيحبها. وما تنسوش اي زوج في فرق سن بينه وبين مراته بيبقى محرج جدا من الموضوع ده، بيحاول باي طريقه يثبت لها ان هو يقدر يعمل كل حاجه، وان هو زيه زي الشباب، وانه خصوصا لما يكون بيحبها بالطريقه دي. كمان هم عندهم في كوريا ان غلط جدا لما يبقى في فرق سن زي كده ان انت تقلل احترامك مع راجل اكبر منك، فاللي عملوه ده اساسا غلط عنده، يعني بالنسبة لهم حاجة كبيرة جدا في كوريا ان حد يعمل كده. طبعا في الوقت ده هم خرجوه من المية، طبعا كان تعبان جدا، بيتنفس بصعوبة، وكمان يعني ما كانش قادر يتحرك، وراحوا عملوا تحدي تاني، والتحدي ده ان هو يكسر البطيخة براسه. كان معاهم بطيخة مع ان هم معاهم حاجات تانية كتير يكسروها بيها، بس هم اعتبروه تحدي ان هو يكسر البطيخة براسه. وانتوا لو شفت شكله اصلا هو كله مبلول مية وتعبان جدا، وحاول يكسر فعلا البطيخة دي براسه، وضربها اول مرة فالبطيخة اتفتحت شوية، فلا مرضوش بالكلام ده. اللي معاه صمموا ان هو يفضل يضربها براسه لحد ما تتقسم نصين، ومع الاسف ده اللي مستر يون عمله. يعني من الاخر هم كلهم اتلموا عليه، بدأوا يعذبوه حرفيا، وكمان هو بدأ يتظاهر قدام مراته ان هو قادر يعمل كل حاجة، كل التحديات دي هو بيعملها، يعني حاول بأي طريقة ان هو ما يتحركش قدامها. فطبعا عايزة اقول لكم هو مش ده الفيديو اللي عشان بس محدش يفهم غلط، مفيش فيديو للحظة اللي هو نط فيها وغرق فيها، الفيديو ده كله حصل قبل اللحظة اللي مات يعني قبل ما يروحوا ينطوا. هما كانوا لسه بيلعبوا والدنيا كانت صبح، قبل ما الليل يليل ويروحوا للمكان وتحصل الجريمة اللي انا قلت لكم عليها. انا بوريكم بس السلوك اللي كانوا بيتعاملوا بيه معاه قبل ما يحصل كده. فطبعا الشرطة لما شافت حاجة زي كده فواضح جدا ان هما واخدين الشخص ده ناويين يعملوا فيه حاجة، فالشرطة هنا حاولت تتصل بلي، واكتشفت اكتشاف غريب جدا ان لي مختفية هي وجو. الاتنين هنا اختفوا حرفيا، والاتنين هنا ما استخدموش اي كريدت كارد، والاتنين هنا اختفوا اكتر من 4 شهور تقريبا، ولحد دلوقتي ما حدش قادر يلاقيهم. واصلا في مشكلة في كوريا ان انت هم دول صورهم كانت معروضة، بس عايزة اقول لكم ان السي كان متهم معاهم، وما قدروش يعرضوا صورة سي يعني للعامة الا لما يتثبت ان فعلا رسميا ليه يد للجريمة. فهم كانوا بيدوروا على جو وعلى لي ومش قادرين يلاقوهم، واحنا كنا في الفترة اللي هي بتاعة الأزمة الصحية والوباء وكده، فهم سهل جدا ان انت تلبس كاب وان انت تحط كمامة، انتهى الموضوع على كده، مستحيل يقدروا يلاقوهم. ولحد دلوقتي فعلا صعب جدا ان هم يلاقوهم، ولحد وقتنا هذا الاتنين دول ما اتقبضش عليهم.
اللي انا مش فاهماه بقى هنا، طيب جو بيحب ليه وهياخدوا فلوس يون ويعيشوا بيها، مع انهم اصلا قبل ما يعملوا الخطة دي كانت ليه متأكدة ان هي خدت كل قرش يقدر يجيبه، حتى يقدر يستلفه، كل قرض ممكن يقدر يعمله كانت اتأكدت من كل ده. الغريب ليه سي ساعدهم؟ والفكرة هنا يعني انا شايفة ان هم ممكن يكونوا يعني مفاهمينه ان هم لما ياخدوا الفلوس بتاعة التأمين هيدوله منها، يعني لان مفيش معنى تاني غير كده، اصله هيساعدهم ليه؟ اتضح كمان ان يون قبل كده كان باعت للي 400,000 دولار، وهي خدت الفلوس دي ادت نصها لجو. يعني حاجة بجد تجنن. انا مش عارفة هو ليه كان بيعمل كده، يعني اي ماشي الحب مش للدرجة دي، لان يعني واضح جدا ان في حاجة غلط، واضح جدا مش معيشاك في بيتها، في حاجة غريبة، يعني اللي بيحصل ما كانش طبيعي. يعني هي لو كانت حتى بتهدده بحاجة ما كانش هيعمل كده، والله كان هيجي وقت ويزهق. انا مش فاهمة. في التحليل الجنائي بقى لما عادوا التحليل الجنائي تاني، لما شكوا خلاص ان في شبهة جنائية، لقوا فوم جوه بق يون، فهنا اتأكدوا ان يون فعلا كان بيحاول ان هو يطلع من المية، وكان بيحاول ان هو ما يغرقش، مش زي ما هي قالت ان محدش سمع له صوته ومحدش شافه نهائي. بس كمان الشهدة قالت ان هي كانت حادثة، يعني قالت ان فعلا محدش هو اللي خلاه، يعني محدش زاحه ان هو ينزل. الفكرة الغريبة هنا، هما ليه يروحوا يعملوا خطة وجايبين 4 شهود معاهم؟ هل هما كانوا واثقين ان هما هيقدروا يبعدوا ال4 شهود دول يعني عن المكان، لان هما زي ما بقول لكم راحوا مكان تاني عشان يقدروا ان هما يغوصوا؟ هل هما كانوا واثقين ان هما هيقدروا يبعدوا ال4 شهود دول عن المكان ويعملوا خطتهم، وان ليه هي يعني اللي تستفزه فهو يروح معاهم وهو بقى يرموه هناك يعني، ولا ايه بالظبط؟ بس فكرة ان انتوا تجيبوا 4 شهود تانيين دي برضو حاجة غريبة جدا، وحاجة فيها تساؤلات كتير جدا. دلوقتي الشرطة دورت في موبايل يون ولقوا حاجة غريبة جدا، لقوا ان هو يون قبل ما يموت كان كاتب نوت في موبايله، قال ان ليه بتعامله وحش جدا، وان هو تعب جدا من الموضوع، وقال ان ليه مش بتقابله ابدا ومش بترضى تشوفه، وان هو واثق ان هي مش هتحضر جنازته حتى لان هي على طول مشغولة. ففي ناس فكرت ان هو ممكن يكون انتحر، وانا ضد الفكرة دي، لان هو لو عنده نية انه ينتحر وينتحر بالطريقة دي ما كانش اصلا رفض ان هو يقوم في الاول وهي اللي اقنعته. ثانيا غالبا معظم الناس اللي بتفكر في الانتحار ما بتفكرش تنتحر باكتر طريقة هم بيخافوا منها. يعني انا لو بخاف من المية مش هروح اغرق نفسي، يعني ودي دراسات علمية، انا مش جايبة كلام من عندي. دايما بيبعدوا عن الحاجة اللي بيخافوا منهم لما بيحاولوا ينتحروا. هنا الشرطة بقى بدأوا يدوروا في حياة ليه اللي فاتت، في ماضيها، عايزين يعرفوا بقى حياتها العاطفية اللي قبل كده، واكتشفوا حاجات غريبة. اكتشفوا انه هي من سن صغير جدا اتقبض عليها مرتين بسبب ان هي كانت بتقدم خدمات مش كويسة مقابل الفلوس. كمان كانت بتواعد شخص سنة 2015 واتجوزت من راجل تاني وانفصلوا على طول ومحدش كان يعرف. وعايزة اقول لكم ان في الوقت ده هي كانت متجوزة يون، يعني هي اتجوزت الشخصين في نفس الوقت. كمان كان عندها طفل من علاقة قبل كده، والله اعلم هي رمية طفلها ده فين لان سيرته ما جاتش نهائي. والطفل ده بعدها في سنة 2017 سابته واتجوزت من يون. كمان اكتشفوا ان في سنة 2014 ليه كان عندها بوي فريند اسمه مش مذكور، راحت لاجازة معاه، والاجازة دي الغريب ان هو نزل يغطس فيها وما طلعش تاني، برضو مات. فطبعا وبرضو اتسجلت كحادثة. فطبعا كده الشرطة يعني كل حوادث كتير كلها ليها علاقة بالغرق عمالة تيجي ورا بعضها. بس اهل الراجل الاخير ده قالوا ان ما كانش فيه بوليس التأمين، فما نظنش ان هي ما استفادتش منه، يعني ايه من ما خدتش بوليس التأمين فما استفادتش ماديا. في راجل تالت، الراجل ده كان في سنة 2013. الراجل ده هي ركبت معاه العربية، برضو كانت مرتبطة بيه، ركبت معاه العربية والعربية عملت حادثة، واتقال ان الحادثة دي كانت مدبرة، يعني كان في حاجة حصلت، فيه مشكلة او حاجة حصلة في العربية، وبرضو الراجل ده مات.
تمام. احنا كده بنتكلم في ان هي تسببت في قتل حوالي 3 اشخاص، وهي خلاص كده كانت قربت تبقى قاتله متسلسله، يعني ما فيش معنى تاني غير اللي بيحصل ده غير كده. واللي يصدم الكل ان البت دي لما ظهرت كانت عندها 11 سنه. لما ظهرت في البرنامج قالت ان هي كل هدفها في الحياه اللي هتعيش عشانه ان كل الناس اللي ساعدتهم دلوقتي، لان هم وقتها ساعدوها ان هم بنوا لهم بيت جديد وساعدوهم كتير جدا، هي هتعيش حياتها كلها عشان تحاول ترد الجميل للناس اللي ساعدتها. بس هي عاشت حياتها كلها تعرف رجاله اغنياء وتحاول تاخد كل الفلوس اللي معاهم وتخليهم فقراء. يعني انا مش فاهمه، هي مثلا دي عقده نفسيه لان هي كانت ما معهاش فلوس وهي صغيره، كانت فقيره وهي صغيره، ولا ايه اللي وصلها لكده؟ يعني ان هي كل راجل تعرفه تعمل معاه كده، الله اعلم. اتضح ان مش دول بس الرجاله، بس دول الرجاله اللي ماتت. هي عرفت ناس كتير جدا، وفي فتره من الفترات كانت متجوزه 3 اشخاص في نفس الوقت ومحدش كان يعرف، وكانت بتطلق منهم عادي ومحدش بيعرف. وكمان عايزه اقول لكم ان هي طبعا زي ما قلت لكم كانت متجنبه اهلها طول الفتره دي من ساعه ما بدات بقى في الموضوع بتاع الرجاله وكده، ومحدش يعرف ايه الطريقه اللي كانت بتستخدمها عشان تقدر تتلاعب بكل الرجاله دي وتوصلهم ان هم يدوها كل فلوسها. لحد دلوقتي ما حدش يعرف حاجة، ولحد دلوقتي في ناس كتير جدا واقفة في صفها، والمدونة بتاعتها بتكبر، وناس كتير واقفة، وفي كمان رسائل غريبة بدأت تيجي على المدونة بتاعتها، بدأت تنزل من أماكن غريبة، والشرطة برضو مش عارفة تتعقبها لأن هي لسه هربانة برضو لحد وقتنا الحالي. محدش يعرف هي كانت متلاعبة بجو ازاي عشان يقتل يون، وكمان يون واضح جدا ان هو كان خايف ان هي تسيبه، فكان عشان كده برضو بيديها الفلوس. القضية دي فيها نظريات كتير جدا، في ناس كتير جدا بتقول كلام كتير جدا، وفي حاجات كتير عمالة تطلع. في ناس بتقول ان هي مظلومة، في ناس بتقول ان جو اللي عمل كده من غير ما هي تعرف، في ناس كان غيران عليها من جوزها. تمام. في زي ما بقول لكم نظريات كتير، وبس انا شايفه ان انت تتنازل عن كرامتك وعن حياتك وعن فلوسك وتدخل نفسك في الديون وفي الاخر ترجع تشحت من مراتك، يعني دي حاجه غريبه جدا. يمكن يكون هو كان عنده تعلق مرضي بيها فعشان كده كان بيعمل كل ده، الله اعلم. انا بكده خلصت قضيه النهارده، اتمنى ان انتوا تقولوا لي رايكم فيها. دي اول قضيه اعملها من كوريا، لو عجبتكم القضيه قولوا لي وانا اعمل قضايا اكتر من كده، ولو عجبتكم القضيه ما تنسوش تدوسوا لايك، واشوفكم في قضيه جديده. سلام.